كلكم بخير وعلى خير، صحة جيده، مزيانين على خير وبخير مجدولين. قولي les fans ديالي السلام، لاباس؟ السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ما ديرش على هاد الهضرة هبيله هادي، راه سطية. صيط ليها الفريخ في الراس. الراس. هي بلاتي نكحز ال cam ديالي باش نبان لكم مزيان. المهم البنات، اليوم مرات لوسي قالت لك باغا تحني، وانا غنحني ليها ونوريكم بعد الحناني. اش غادي نقول لكم العيالات؟ اش غادي نقول لكم يا العيالات؟ الله الله على الحنه. اليوم وليت نقاشه، ايوا لا تضحكوا شي عليا. انا غادي نشوف البنات نقشات زوين، راه غنقول لكم نقشات زوين، ما نقشات زوين غندير فيديو. غتفرشني؟ لا غتفرشيني دابا، غزيدي حطينا يديك. اقوليها زينة ونلوحو. المهم البنات هادي، ها انتم البنات، هادي بالنسبة اللي كاينه على برا راه كتباع بحال دابا حنا في المانيا عندنا تما هادشي موجودين، كيجيبوهم السودانيين بزاف عندنا تما. بالنسبة اللي في دول اخرى ما كيلقاوهمش، راه كاينين في امازون موجودين البنات. دومونديوهم. ها انتم كي داير، هادي حمراء دغيا كتطلق في البلاص، ما كتخليها لا زعما تيبس بحال الحنة الاخرى لا والو. بسم الله، غادي نبداو على بركة الله. ايوا الهلا يحشمنا يا سيدي يا ناري، ناري قوصات علينا مجدولين. ناري اختي نقص هذا ما كتخرجش، قطع غير شوية كيكة. المهم البنات غنخدموا ونحاولوا نهضروا شوية. ها انتم كيف ما كتشوفوا، بسم الله. صافي النص ديالها خواتو تما، النص ديال الحنة يا بنتك ها هي غتفضحني دابا. النص ديال الحنة قالك ستري ماستر الله. لا ما كاينش ستري ماستر الله، ستري ماستر الله يا عبد الله. ها انتم اللي بغات تحني 10 دراهم للصبيع، 50 10 اورو. المهم بسم الله البنات غنبداو يا البنات. احنا غاديين شوية بشوية. المهم البنات راه اللي بغات اللي تشهات شي حاجة راه كديرها. بالنسبة حنا في الغربة كنتصنطحوا وكنديروا ورجا في الله، ما كاينه لا نقاشه لا والو. حتى الا كانت النقاشه كضربك حتى كتزغرتي. ومع هادي اكبر مسنطيحه، وانايا كنتصنطح عزيز عليها الجبهة. وحنا غنشوفوا، احنا غادي نشوفوا. عندك هي اللي بغات راه عند هذوك ديال السكوتش مسخوطه، قالت لك لا يا بنتي ما الفهامه باغا تنقشي، وزيدي نقشي ليا، ما تبقاش ترعدي الله يرحم والديك. لا لا غادي الساعة ما شادينش l'équilibre. انت عندك الطيارة الجمعة السبت، انا غنصيفطك غدا في الصباح. يا ناري صافي كحلات عليا، حالت عليا. المهم البنات انا خدامه. مهم هاي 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 حادقه. المهم البنات غادي نخدم ونهضر معاكم وغنقول لكم البنات انا كي درت تعرفت على راجلي، على زوجي الكريم. البنات المهم انا غنوريكم الزواقه الاول كي كنزوق. انا غادي نوريكم كي غتزوق، عاد غادي باش ما يجيكمش الملل. جاتكم هادشي واش كتعرف دير شي حاجة؟ ما كنعرف ندير والو، عطينا غير التيساع حضيتينا. وهاد الحنة هادي راها كحلة البنات. ها انتم نفع الله والنبي رسول الله. ها انت اختي راه غنديروا لها الحنان، غنتصنطحوا ان شاء الله ليلة تحشمنا يا ربي وتخرج الحنينه على مزيناتها. قليب ولا ام؟ لا قليب. تيجيني بحال لا تديري لي سميتي عزيزه عليك انا بزاف، زعما كنحمق عليك قمون انا، عرفتي ولا كنبات نحلم بيك. يعني ال contraire ديالها. ايوا احسبيها كي بغيتي، قلت النية خلصك الله، خلصك الله عليها. ها انتم البنات يا ام يا قليب اللي جاب الله. المهم قبلوا عليا البنات، بانت لكم ال بانت لكم ام. المهم البنات قولوا لها ام، بالكم قليب قولوا لها قليب، صافي هو هذاك الشغل. يا بوف ويلي البنات غيطلعوا لي نتوما جلسوا، غيطلعوا فوق الطبلة باش يشوفوا، غيطلعوا لي فوق الطبلة ولا غيهرسوا الطبلة باش قالك باغيين يشوفوا. ها انتم راه كندير لكم التشنتيف ديال النقاشات راه باش تعرفوني واعرة. ها شوفوا البنات، ها اللي في الالمان تجي عندي، واللي في اسبانيا دير ما كاينش. اللي في اسبانيا اختي تجي دير الصباح عندي هنايا راه 10 دراهم الصبية. يا بتكات لالا 10 دراهم الصبية، والله نحسب لهم بحال المغرب. 10 دراهم. شكون قال لك اختي فابور؟ وتحطي 10 اورو. هما 10 دراهم وانا 10 اورو. 10 اورو حيت خرجتي العيب. قلت لك انا 10، قلت لك 10 دراهم قليله، 10 دراهم يلاه باش كتشري. ايوا المهم دابا خصني نفكر واش غنعوجها، فين بغيتي ديال الصبع هنا ولا الصبع هنا؟ ها اللي درتي هو. لا فين بغيتي، واش بغيتي نجبدها لك لهيه وحتى حطي اليد هنا. لا اله الا الله، زعما اللي عند هاد المرات اللوسه السوسه مسخوطه. ايوا فين واش ندير لك هنا، نديها للصبع ولا ندير؟ سيري غير هذا اللي كيكون فيه. يلا صافي زيد. المهم البنات ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، المهم خص الجبهة وصافي. ها نتوما تجابهوا تسنطحوا الا بغيتو تقادوا الحاجة. انا عاد غنزوق عليها. ها مرات لوسي شبعات ضحك. ها نتوما المهم البنات هذه راه حنة كحلة وراه كاينه الحمراء. المهم كل وحده شنو كتبغي. المهم هاد الكحله هذه البنات راه ماشي ديك اللي كدير ديك المرض السرطان وداك المصائب الكحله، لا لا لا، هذه d'origine، هذه ديال الخارج. صوبة اسماء ديال الخارج هذه البنات، هذه صوبة اسماء على يديها، على يدي صايبتها. لا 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 يوريكم البنات باش صايبتها. المهم البنات ها نتوما هكا العيالات هكا هكا هكا. شكر العروسة شكون؟ قال لك امي وخالتي وخالتها والحزاره ديال جارتها، امي وخالتي واللي جالسة قبالتي. هذاك دابا قليب ما عرفتش بنتي شنو دارت هذوك، واش قلوبه ولا امي ولا ما نعرفتش. ها نتوما البنات راني كندير النقيطات، السطر ودير النقطة وترجع للسطر. هانتوما البنات، هانتوما البنات، ها اخر نقشه، هذه اخر نقشه ديال 2020. ايوا لا تضحكوا شي عليا البنات الله يخليكم. البنات هاد النقشه تتعقل على عهد هتلر، والله ما تحشمي يا تنوري لك وجهك. ها كتقلب عليا الزغبيه. المهم البنات هانتوما شوفوا ها. البنات كيف ما كتشوفوا هالابداع ديالي، هالابداع البنات. بنات اللي كتعجبهم الحنة ما يحرموش راسهم، يديروا شي هاد الحنة البنات اصلا كتبقاو غير واحد 3 ايام مع غسيل المواعن صافي كتمشي كتمحى. المهم البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا تبارك الله عليا وصافي. غنولي نقاشه 10 دراهم الصبيع اللي بغاتها عامرة الفاسي 50 درهم. يلاه البنات هي طلعت من 10 درهم ولا 50 درهم. لا الفاسي هذاك. والرباطي 200 درهم. ومراكشي ومزابي. المهم البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا الزويقات على قد سلام على رسول الله. توري من الحناني والقلب الهاني. جاي لا جا سيدنا محمد الله معاه جاي العلي. ما كنعرفش نزغر حتى البنات للاسف. يا لاله العروسة في الكروسه، يا لاله العروسة في الكروسه. المهم البنات والبنات، يا البنات والحدقات. المهم البنات دابا هادي راه عندنا وحده الليل ولا جوج غادي يجيو دابا البوليس يهزوني، ثلاثة غادي يجيو يهزوني دابا مرابعه ومراتي ومرات لوسي غيهزوها في العماريه هزه. يجيبوا لي جوج ال bracelets خويا. داز هذاك داز. جوج من الحاجة يديو لي فيها. ويط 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 عماريه. لا هذيك عماريه وكيزغرتو دوك ما عرفتش شنو ديال الصالون. اودي البنات وحق الله. المهم البنات انا غنبدا معكم غنقول لكم راجلي كيف تعرفت عليه. البنات انا راجلي تعرفت عليه في ال MSN، ايامات العز وايامات فاش كان داكشي على الطبيعة. ما دابا كلشي مسخ، كلشي ولا فيه التحرايميات، كلشي ولا فيه التخربيق، كلشي ولا ديك الايامات كان غير Skype وال MSN، هادو جوج حوايج والله العظيم البنات. المهم نقول لكم البنات انا تعرفت على راجلي في ال MSN. المهم تدخل عندي، لان كتكون عندك لائحة بزاف، كيكون ال MSN عامر، مثلا فيه 100 واحد، فيه 200 واحد، المهم فيه بنات وولاد، ما غاديش نقول لكم انايا. المهم داكشي مخلط. دخل عندي هضر معايا، قلت ليه شحال وها شحال عندي، قال لي، قلت له عندي 15 ولا ما عرفت شحال كانت عندي، 15 بحال هكا، 15 ونص. انا عفريته. شوفوا البنات كي ولات يدي بالحنه. المهم البنات قال لي سبحان الله العظيم، قال لي شوفي انا غير شي وحده كتقول لي عندي 15 16 17، قال لي كنبلوكيها وكنمسحها. قال لي انتي سبحان الله العظيم ما مسحتكش. قلت له انا هي زمانك ربي مكتبك ليا ومكتبني ليك، ما عندك فين تهربي يا دلالي. شنقت عليك. المهم البنات صافي شافني، ايوا لالا درنا الكاميرات، شافني عجبتو عجبني. المهم هو هذاك تفاهمنا، بقينا كنهضروا شي 9 شهور يا البنات، كنهضروا كاميرا، ضروري ديك الكاميرا المسخوطه. عقلتوا على ديك الكاميرا ديال مولات القراصه؟ الكاميرا مولات القراصه. المهم كنديروا دايرين كنديروا كاميرا، كنهضروا يوميا يوميا، حتى لواحد النهار قال لي شوفي انا ناوي معاك الحلال، وراه بغيت نجي نخطبك وعجبتيني وبنت الناس وهادي. قلت له والله يا ودي حتى انت راك على الراس والعين وولد الناس وما بحالك حد. المهم البنات حتى لواحد النهار المهم هضروا معنا في التليفون، عيطوا علينا وهضروا معنا في التليفون، وصيفط ماما ومرات حبيبو وخالته جاو خطبوني. كان جاب لي واحد الكاميرا numérique، كانت يلاه خارجه، كانت شراها، كانوا يلاه خرجوا كاميرا numérique، كان خدا لي واقيلا بشي 80,000 ريال وصيفطها مع مو. وكانوا جابوا لي واحد السليلات، سليلات يوم داك الحنة وداك التمار، المهم داك الشيء ديالكم نتوما اللي جهة الغرب، نتوما حيت كل واحد والتقاليد ديالو البنات. المهم ايوا البنات بس صدعتوني يا ويلي، انا كنهضروا ما كيهضروا. المهم البنات قلت لك جابوا دوك السليلات ديال التمار ديال الحنة، المهم جابوا داك الشيء اللي كيتجاب ديال اللي كيجيبوا بنادم، اللي كيجي بنادم. هما جاو، هو صيفطهم قال لهم سيروا تخطبوا، فهمتوا؟ هو كان باقي عاد ما جاش، باش نفسر لكم غير شوية بشوية. هو جا فاش جا خطبني، ما جا خطبني حتى جات مو، جاو شراو ليا الخاتم ديال الخطوبة، عجبهم الحال وعجبناهم وهما عجبونا. وديك الساعات عاد حتى خدا هو العطلة، كان خدام، كان في اسبانيا، شد العطلة وهبط. ايوا فاش هبط البنات الكاميرا ماشي هي واحد واقف حداك، عمرها ما كاينه. وراني عاقلة، كانت خالتي وكانت بنت خالتي، وكنت لبست واحد القفطان راني عاقلة عليه، فيه بحال الخضيضر والبيض، كانت صايباتو لي ماما عند الخياط، وفيه واحد اللعيبات هنا كيتسدوا بحال الخيوطه، وكتشدي وكتعقدي هنايا، فيه بحال السيور هنا اللور، وفيه دوك الشوشات هكا هابطين. المهم البنات نقول لكم واحد القضية تموتوا بالضحك، وكنتو تشوفوا كتجبد ليا في شعري خالتي، كدير ليا الشيشوار، كدير لي الشيشوار، كدير لي الشيشوار، وحرام داك الشعر، وحق الله البنات حرام داك الشعر، باش تشوفي بال stress والخلعه، وانتي ما بغاش داك الشعر يتسرح، وداك الشعر بقى طالع، وعاوتاني قاداتو كامل، وعاوتاني دارت لي القراصات هنا، وبدات عاوتاني كتجبد والله داك الشعر حلف لا بغى يتصاوب، بقى منفوخ صافي البنات. المهم شوية حتى كنسمع الطوموبيله وقفات، وانا نمشي دوك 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 دوك، مشيت للبالكو كنطل صاحبتي نشوف السلعة كي دايرة. لا تبان ليا راه الكاميرا ماشي بحال بنادم واقف حداك. المهم البنات صافي هي هذيك. صافي بقيت كنطل، طليت رجعت كنجري الصالون، هو قشعني، هربت كنجري ماشي الصالون، بيت النعاس، وفيه داك الشرجم كيطلع على بوس الدار، وديك بوس الدار من ديك الجهة فيها الصالون. كنطل هكا تبان ليا الراجل طالع، حتى شفتو وانا نمشي نتكا. المهم بان ليا على المباشر. المهم البنات ودخلت وخلاونا، شفتو وشافني. كان جا ديك الوقت اللي كان جا هو، كانوا جاو كاملين باش يديروا، غادي نديروا عندنا الخطوبه. وهاديك الساعات درنا ال traiteur. ال traiteur البنات شوفوا كاين جهة الغرب ال traiteur كتقولوا نتوما اللي كيطيبوا اللحم وكيطيبوا، كتقول لك انا غنجيب traiteur اولا traiteur. حنا غير عروبيه كنقولوا traiteur، traiteur ماشي traiteur، traiteur s'il vous plaît. حنا ال traiteur كنقول البنات لدوك القاعات اللي كيتبناو بالبيض، الثوب بالبيض كيكون داخل فيه الموف، حنا جهة الناظور كنقولوا له ال traiteur. جبناها لالا ودرنا فوق السطح وجبنا الكراسة والطوابل، داكشي ديال ال traiteur بحال القاعه، كيبنيو لك قاعة وكيجيبوا لك الطوابل ويجيبوا لك هذا والجلسه. وطلعت وهبطت في الدروج، درت داكشي بحال العرس، درت خطوبه كبيره. المهم البنات وعرضنا الحباب وعرضنا الجيران وبديت جي. المهم بحال العرس تماما، بحال العرس داكشي. مهم ايوا البنات ولبست كشيطه وبديت كنبدل وكنطلع وكنهبط كالعروسه وكنتكلطم ودي البنات والله العظيم كنعاود لكم، شوفوا كنعاود لكم بالنية الخالصه. شوفوا انا البنات راني شعبايه، ما فيش داك التبعكيك وداك هذا شرح ملح لا يخناز. المهم البنات من بعد صافي دوزنا ديك الخطبه، بقاو جالسين، صافي دارهم مشاو، بقى هو معانا كنخرجوا انا وياه. خرجني، خدا ليا الخاتم، خدا ليا خاتم و خدا ليا الله ما خدا ليا، زعما خدا لي بزاف د الحوايج ما بقيتش عاقله. المهم اللي بقيت عاقلة عليه ان خدا ليا خاتم ديال الذهب فاش خرجت انا وياه من مور الخطبه، وخدا ليا الحوايج وداك الشيء راكم عارفين البنات. المهم البنات شحال دابا هادي؟ 8 دقائق تبارك، 9 دقائق. المهم البنات صافي من بعد عاد درنا العرس. من بعد هو جا، كان جا في رمضان، انا عاقلة ضربت انا وياه الصداق. كل واحد والتقاليد ديالو. حنا في الناظور الصداق كنضربوه غير عند العدول، ما كنجيبوهش للدار، اولا حتى كتبقى سيمانه اولا شهرين عاد كنضربوا الصداق. حنايا كنمشيو للعدول كنضربوا الصداق، كنقضيو الغرض وكنجيو. كاين اللي في الغرب كيضرب الصداق وكيدير هاي لالا وكيدير هذا. حنا عندنا في الناظور كيديروا خطوبه كيديروها كبيرة بحال نتوما. كاين الخطوبه، كاين اللي كيديرها، الاغلبية في الغرب كيديروها يعني ما كيبغيوش يقولوا ولا ما كيديروهاش كاع. وفي ملي كيبغيو يضربوا العقد كيديروا، كاين اللي كيبغي كيدير خطبه كبيره، عقد الزواج، كيحتفلوا بعقد الزواج وكيجي العدول للدار وكديروا هاي لالا. حنا عندنا داكشي بالمقلوب، كل بلاد وكيفاش دايره. حنا كنديروا الخطوبة كبيرة و بالنسبة لعقد الزواج كنمشيو عند العدول كنضربوا الكاغيط الكحل في الابيض كنمشيو للدار. صافي البنات هادشي اللي كاين. العرس صراحة والله ما كنا كاع حنا دايرين العرس، حتى واحد ما كناش كاع ضاربين ليه الحساب ان غيدار في شهر 12. حتى لواحد النهار عيطوا قال لك لا بغينا حنا العرس شهر 12. صافي درنا العرس شهر 12، وجدنا دوك التكاشط وجدنا الحوايج وجدوا ليا الدهاز ديالي، ماما وجدت ليا داكشي ديالي وداكشي ديال العروسة وداك التخربيق، ودرنا البنات العرس. يعني حنا كل واحد والتقاليد ديالو. حنا العرس في الناظور ما كنخلطوش العيالات والرجال، كنديروا العيالات بوحدهم والرجال بوحدهم، ماشي بحال الغرب يعني كلشي كيتخلط. حنا في بلاد الريف هكا كيديروا، ما كيديروش كلشي مخلط، كل الرجال بوحدهم العيالات بوحدهم. ودوزنا داكشي غزال وداز كلشي مزيان. والله يسهل عليكم البنات كاملين ويجيب لكم. دعيو البنات اللي تبغي تدعي، ماشي تقول يا ربي غير نتزوج، لا. ماشي يلا يا ربي جوجني ولا يا ربي جيب لي ولد الناس اللي من المرض يهزني، اللي منين توقع ليا شي حاجة يوقف حدايا، اللي يتقى فيا الله، اللي ما يضربنيش، اللي ماشي غير يا ربي نتزوج. ونصحكم نصيحة اخرى، انكم ماشي غير تجيو وتزوجوا باش تسماو انكم مجوجين وفي الاخر تغرقوا في الدراري وتغرقوا والديكم معاكم. لا، بنادم ما كما كيتزوج حتى كيعرف معاه من وكيشوف وكيعاشر. ونصيحة اخرى، ان اللي تزوجت ماشي تزوج وتولد في داك العام، اضرب واحد العام، اضرب عام كامل هذا البنات باش تزوج. المهم البنات انايا باش كتشوف، لان الزواج راه سبحان الله راه داير بحال القمر، يقدر يصدق لك يقدر ما يصدقلكش، فهمتي؟ كاينه مسكينه اللي كتمشي وكتحمل ما كتكونش عارفه، وفي الاخر داك بنادم ما كيصدقليش، كتبقى مسكينه واحله، وكاين اللي عندها عائلتها يهزوها، وكاين اللي ما عندهاش مسكينه كتبقى مكركبه معاه، وداك الولد ولا ديك البنت مسكين كيضيع. المهم هادشي اللي كاين البنات. المهم حنا تبارك الله راه دوزنا 11 عام ديال الزواج الحمد لله، اللهم لك الحمد. وعندنا جوج ديال الكتكوتات اللي هي اميره ونويويره، الله يخليهم ليا. خاص باش يكون لك الزواج ناجح خاص يكون الزوج صالح ومزيان وكيحترم المراة، وخاص تكون المراة كتقدر الراجل وكتحترمه، ويكون الراجل بدراعو كيلفاس ما حطيتيه يحفر، ما زعما ما كيكونش معول، غير ما كيكونش معول على بنادم، كيكون معول على مخو، معول على راسو، ما كيساين حد. المهم هادشي اللي كاين البنات. وهكا كي انا تعرفت على الزوج ديالي، والله يسهل عليكم في هاد العواشر هذه يا ربي المباركة. ونخليكم البنات في فيديو جديد، مع السلامة، bye bye عليكم.